المدافع سيرخيو راموس من جديد ليقود ريال مدريد إلى تحقيق فوز مثير على ضيف ديبورتيفو لا كوروني ب3-2 ليحافظ النادي الملكي على فارق 6 نقاط عن أقرب ملاحقيه برشلونة. بذكريات واحد من أفضل أهدافه في شباك ديبورتيفو لا كورونيا لما كان لاعبا، دخل المدرب زيدان الذي لم ينهزم منذ بداية الموسم في الليغا ولاعبوها أرضية البرنابيو وعينهم على انتصار جديد. التفاؤل بدا واضحا على وجوه جماهير الميرينغي رغم غياب ثلاثي البي بي سي. أحد أضلاع هذا الثلاثي كان حاضرا في المدرجات لمساندة زملائه الذين لم يتأخروا كثيرا ليباشروا بالتهديد وفي مناسبتين، الأولى عبر ناتشو والثانية لم ينجح لا موراتا ولا خامس في تحويلها إلى الشباك. أول ظهور حقيقي لضيوف جاء عبر بورخيس في هذه اللقطة، لكن الحارس نافاس كان في المكان المناسب. صمود أبناء المدرب غايثكا غاريتانو تواصل في المشهد الأول، خاصة بعدما ضيع خامس فرصة وجها لوجه. أما أخطر المحاولات فجاءت بهذه الرأسية القوية، والقائم هنا ناب عن نافاس في إبعادها. زيدان واصل تقديم الدعم للاعبيه، وما هي إلا 5 دقائق فقط حتى سدد موراتا كرة قوية أعطى بها التقدم لفريقه. فرحة زيزو لم تدم طويلا، خاصة بعدما سارع مدرب الضيوف إلى الزج بخوسيلو الذي غير كل شيء في ظرف دقيقتين. تصويبة قوية عدل بها النتيجة، وهدف آخر منح به الأسبقية لفريقه. حلول زيدان هي الأخرى كانت ناجعة، والبديل ماريانو تكفل بالتعديل بهذه الرأسية بعدما ارتقى فوق الجميع. توترت الأعصاب وجاءت الدقيقة 90، وهنا جاء أيضا صاحب الاختصاص. إنه المدافع الهداف سيرخيو راموس الذي بصم مرة أخرى على هدف الانتصار الثمين في وقت قاتل ليواصل الريال المسيرة في الصدارة ومن دون خسارة. عندما تصارع وتقاتل حتى النهاية بأمل وبإيمان يمكنك أن تحقق الفوز وتحقق الأهداف. في نهاية المطاف حققنا ما نريد. كانت مباراة صعبة، ارتكبنا بعض الأخطاء التي كلفتنا أهداف من قبل الخصم، ولكننا نجحنا في حل هذه الأمور ولعبنا مباراة قوية، وفي نهاية المطاف النتيجة كانت مرضية بعد العمل الذي قمنا به. دائما لا يمكن أن تحقق مثل هذه النتائج، ولكن يجب بالتأكيد أن نحسن العديد من الأمور، لكننا بالتأكيد لعبنا مباراة قوية أمام ديبورتيفو الذي خاض مباراة صعبة. ولحساب الجولة